كاينين جوج ديال الاحتمالات، يا اما حنا بوحدنا اللي كاينين في هذا الكون، ويا اما حنا ماشي بوحدنا. وهاد جوج احتمالات بجوجهم كيخلعوا. كتعيش هاد العائلة اللي الام سميتها لاسي والاب دانيال والولد الكبير جيسي والابن الاصغر سام. وحده chantier فيه الهدوء في واحدة من ضواحي مدينة امريكية. كتعيش هاد العائلة حياة عاديه. غيطرد دانيال من الخدمة وغيولي عاطل على العمل، واللي غيخليه التقل ديال العائلة على لاسي واللي خدامه وكيلة عقارات. وفي الليل غتسمع لاسي صوت غريب وغتمشي تشوف في الكوزينة وغتلقى المواعن مرتبين بطريقة غريبه، وعلى السقف كاينين رموز واشكال هندسيه. جا سام عندها وقال لها باللي شاف حلمه كتخلع، وهي كتعنق فيه. سولاتو شكون رتب هاد الكوزينه، وغيقول لها باللي الراجل ديال الرمل اللي شاف في الحلم تاعو هو اللي دار هاد الشيء. وفي الصباح غيجي البوليسي يقلب الدار وقال لهم ما كاينش اثار ديال شي واحد دخل الدار، وقال لهم هذا واحد ساكن هنا، وقال لهم باللي الناس يمكن لهم يديروا شي حوايج غريبة ملي يكونوا ناعسين. ووسط.